السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي الحلوين، كل سنة وانتم طيبين. هنعمل مع بعض النهاردة الجلاش الحادق والحلو، يعني هنعمله باللحمة المفرومة وكمان هنعمله بالكنافة. يلا بينا نشوف الوصفة بتاعتنا، بس زي ما احنا متعودين طبعا لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب للقناة عشان تكبر بيكم يا احلى واغلى اخوات في الدنيا. انا عملت النهاردة الجلاش بطريقة جميلة جدا، وقلت طبعا لازم افيد اخواتي وحبايبي علشان احنا كلنا بنستفاد من بعض، كلنا بنتعلم من بعض. الجلاش زي ما انتم شايفين طالع كده ما شاء الله طري ومتحمر ومظبوط جدا جدا جدا. يلا نشوف بينا التكات والحركات ونقول بسم الله. اول حاجه يا حبايبي انا معايا الجلاش، معايا نص كيلو من الجلاش. طبعا اعملي الكميه اللي انت عايزاها والكميه اللي تناسبك. انا هنا بقى قلت بقى الجلاش لازم طبعا بتجيبيه بيكون طازه، يعني بيكون طري كده، علشان طبعا لما بيكون طري بيكون افضل لما تيجي تلفيه. لكن هو لو في الفريزر بقى بتطلعيه وبتسيبيه شويه يفك وبعدين تبداي تشتغلي فيه. وكمان لازم ان انت تاخدي منه على القد وبعدين تلفيه في فوطه علشان يفضل طري معاكي وانت شغاله فيه. انا كده خدت ورقتين اتنين وهبدا الف التاني، الف الباقي في فوطه علشان يفضل طري معايا. تمام يا امارات. انا كمان جبت الكنافه هنا. طبعا انا صورت الكنافه بقى، بس المقطع بتاع تصوير الكنافه راح مني، فقلت بقى مش مشكله انا هقول لكم. انا جبت طاسه كده او حله صغيره، حطيت فيها معلقه سمنه بلدي وحمرت الكنافه بتاعتي. حمرت الكنافه تحمير وسط، انا ما بحبهاش التحمير بتاعها يكون غامق. وحطيت عليها بس شويه مكسرات، بس هو ده كل اللي انا عملته في الحشوه بتاعه الجلاش. زي ما انتم شايفين كده الكنافه جميله جدا. وبالطريقه دي لو انت عايزه تغمقي فيها شويه مفيش مشكله، غمقي زي ما انت عايزه. اللون بتاعك انت، هو معلقه سمنه بلدي بتتحمر معاكي وبتكون زي الفل. تمام يا امارات. بعد كده بقى جبت الجلاش، طبعا ما بحبش احط عليها عسل ولا احط عليها اي حاجه عشان ما يبقاش تقيل، لكن الطريقه دي ممتازه جدا. طبعا بتجيبي ورقه الجلاش، انا حطيت ورقتين على بعض، وبعدين بدات ان انا اجيب الزبده بتاعتي، سيحت الزبده وبدات ان انا اعمل الورقه كلها بالزبده. يعني انا بفرد الورقه، بفرد على الورقه كلها، وبعدين هبدا بقى اجيب الحشوه بتاعتي وابدا الف رول زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي. طبعا الطريقه دي جميله جدا وبتسهل عليكي في التقديم. يعني طبعا لما بيكون حد عندك او افراد اسرتك طبعا بتكون سهله جدا وجميله. اللي انت تعمليها صوابع كده بتكون حلوه قوي. هنبدا بقى نجيب الكنافه بتاعتنا بالمكسرات. طبعا لو انت مش عايزه تحطي عليها مكسرات مفيش مشكله، ممكن تبقى كنافه بس لوحدها حلوه جدا. انا زي ما قلت لكم ما بحبش احط عليها عسل علشان ما تبقاش تقيله. بس وهتبداي بقى انت تلفي رول كده وتقفلي من الجناب، خلي بالك تقفلي من الجناب وتحطي بقى السمنه بتاعتك ادهني. طبعا انت كل ما بتدهني كل ما بنتي بتخلي الجلاش بتاعك يكون مورق. يعني انت كل ما بتدهني الورقه كويس كل ما بتخليه مورق. طبعا كده الورقه بدات ان هي تلف معايا، هدهن برضو زبده كمان والف، ادهن الزبده والف لغايه لما اخلص الرول بتاعي كامل. طيب قبل ما ابدا في الوصفه بتاعتي بكون مجهزه الشربات، وبكون كمان مشغله الفرن على درجه حراره عاليه، لان الجلاش من الحاجات برضو اللي بتحب النار العاليه علشان ياخد لون بسرعه معاكي وما ينشفش قوي او ما يتسلقش في الفرن. تمام يا حبايبي. زي ما انتم شايفين كده انا جبت صينيه ودهنتها برضو بزبده. طبعا الحلويات بتحب بقى الزبده والسمنه البلدي الصراحه بتبقى طالعه ممتازه جدا جدا. زي ما انتم شايفين كده هبدا ارص بقى الرول كده في الصينيه. يلا نعمل مع بعض. زي ما انتم شايفين كده يا امارات، ادهني بقى الصينيه بتاعتك دهنه حلوه علشان يطلع متحمر معاكي ويطلع جميل من على الوش ومن على الظهر، يطلع حلو. يلا نعمل واحده كمان مع بعض. زي ما انتم شايفين كده تجيبي الورقه وادهنيها كلها بالزبده، لفي واقفلي من الجناب، خلي بالك وانت لازم تقفلي من الجناب وتقفلي كويس. بس كده وادينا خلصنا نص كيلو جلاش بتاعنا في الصينيه، ممتاز جدا. طبعا انا عملت الشربات والشربات برد، وطبعا اشتغلت في الجلاش على طول، شغلت الفرن واشتغلت في الجلاش. يلا بقى نقطع الجلاش عشان ما ينفعش يدخل الفرن من غير ما يتقطع. كمان فايض معايا معلقتين من الزبده. هبدا ان انا ادهن وش الجلاش كويس علشان لما ادخله الفرن ياخد اللون المطلوب على طول. يا رب يا بنات الوصفه تعجبكم. لو عجبتكم الوصفه بقى اعملوا لايك للفيديو الجميل دوت. طبعا احنا بنشجع بعض وبنستفاد من بعض، يمكن انت تستفادي مني معلومه صغيره او بسيطه تفرق معاكي. طبعا يا بنات احنا بنتعلم من بعض كلنا. تمام يا امارات. هبدا بقى ان انا ادخله الفرن، وزي ما قلنا الشربات بتاعه بيكون بارد.
طبعا انا عملت لكم فيديو مخصوص للشربات، الشربات بتاع الجلاش. الفيديو اللي انا عملته ينفع جدا للجلاش. تمام يا حبايبي، طبعا هسيب لكم اللينك بتاع الفيديو بتاع الشربات، هسيبه لكم في صندوق الوصف. صندوق الوصف دوت عباره عن سهم صغير تحت الفيديو مباشره، اضغطي عليه هيدخلك بقى على اللينكات والكلام اللي انا ببقى كاتباه. ممكن انسى حاجه بكون كاتباها في صندوق الوصف. وكده يا حبايبي شكل الجلاش بتاعي بعد ما طلع. ايه رايكم بقى في اللون؟ بسم الله ما شاء الله ولا قوه الا بالله، حلو جدا جدا جدا. هو دوت اللون المطلوب، هو دوت اللون المظبوط، علشان بقى يبقى معاكي كده مقرمش وفي نفس الوقت طري. يعني اللون دوت ما تنشفوش عن كده وما تطلعوش ابيض عن كده، ياخد اللون الجميل الذهبي بتاعك دوت. وكمان بتحاولي ان انت تسيبي كده مسافات بين الجلاش عشان كمان يتحمر كله. زي ما انتم شايفين واخد لون جميل جدا. طبعا هنجيب الشربات بتاعنا ونسقي على طول الجلاش وهو سخن والشربات يكون بارد. طبعا هو اخد معايا حوالي كوبايه من الشربات. طبعا انت بتشوفي بقى الشربات قدامك، الجلاش يشرب الشربات خلاص، يبقى كده كفايه، ما تحطيش زياده. طول ما هو بيشرب قدامك الشربات يبقى كده القوام بتاعه مظبوط جدا، وما تحطيش ازيد من حده، يعني ما توقفيش الشربات فيه. بس يا حبايبي وهي دي الطريقه، يا رب تعجبكم، يا رب الوصفه تعجبكم. طبعا اللي يجرب الوصفه هستنى رايكم في التعليقات، اكتبوا لي في التعليقات رايكم ايه في الوصفه الجميله ديت. ويا رب كل الوصفات ويا رب انا اكون عند حسن ظنكم، ودايما اكون بقدم لكم حاجه مفيده ولو تستفادوا بيها لو بمعلومه صغيره. يلا بينا نعمل بقى الجلاش الحادق. قلت بقى يلا هو النهارده يوم الجلاش، فقلنا بقى نعمل شويه جلاش يكونوا بقى باللحمه المفرومه، حاجه كده يعني منتهى الروعه والجمال. طبعا كلكم شاطرين وزي العسل، بس احنا برضو قلنا ايه نعمل كل حاجه كده مع بعض ونستفيد من بعض. طبعا بقى ما تنسوش تحطوا لايك للجلاش الجميل ده. اول حاجه يا بنات بسم الله، احنا معانا برضو نص كيلو من الجلاش. انا بقى جبت نص كيلو كده من الجلاش كده، وبدات ان انا افرده قدامكم زي ما انتم شايفين. طبعا الكميه ديت بتاعتك انت، اعملي الكميه اللي انت عايزاها. انا كنت عملت الجلاش الحلو، وقلت بقى يلا نعمل كمان الجلاش الحادق. اول حاجه يا حبايبي انا هجيب صينيه فردت فيها ورقتين كده من الجلاش، وهوريكم بقى انا بفرد الورق ازاي. انا دهنت الصينيه الاول، وبعدين فردت نص الورقه جوه الصينيه من ناحيه دي ومن ناحيه دي. يعني بتحطي زي ما انت شايفه كده، بتحطي نص الورقه جوه والنص التاني بره. الطريقه دي حلوه قوي، يعني الطريقه دي ممتازه جدا. حسيت كده ان هي بتبقى يعني ايه جميله جدا في الجلاش، وبتخليه كده ملفوف على بعضه. تمام. انا مش هحط الحشوه دلوقتي خالص، انا هحط الكميه كلها. بس اهم حاجه ان انت تدهني السمنه كويس جدا علشان يفضل الجلاش مورق معاكي زي ما احنا متفقين. اهم حاجه في الجلاش ان انت تدهنيه كويس. وهنبدا بقى ان احنا نحط ورقه الناحيه دي وورقه الناحيه دي وورقه الناحيه دي وورقه الناحيه دي. يعني حاولي ان انت تخلي الورقه تكون في النص بتاع الصينيه، فهماني؟ يعني انت مثلا حطيتي من الجنبين دول، حطي كمان من الجنبين الناحيه دي والناحيه دي زي ما انت هتشوفي كده. يعني انا حطيت يمين احط كمان شمال، وبعدين احط من اللي قدام والناحيه التانية قصادها، بحيث ان انت تخلي نص الورقه تكون في النص والنص التاني يكون بره، علشان بعد ما نحط الحشوه هنلم بقى كل اللي احنا سيبناه بره ده، ومش هنرمي منه ولا فتفوته. يعني الجلاش بالذات ما بيترميش منه فتفوته خالص، لانه بيتحط كله في الحشوه من النص كده، وبيبدا ان هو يتعجن تاني ويلزق كله في بعضه، وبيبقى زي العسل، بيطلع حلو جدا زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي. هي ما فيهاش اي حاجه، يعني بتتعمل بمنتهى السهوله. انت بتحطي كده نص الورقه جوه والنص التاني بره، وبتبداي ان انت تدهني السمنه، والورق كله المتقطع بقى معاكي او المتفتفت بتبداي ان انت تحطيه في النص. ابداي بقى حطي الحشوه بتاعتك. طبعا انا كان عندي لحمه معصجه، بدات ان انا احطها في النص، وكمان بدات ان انا بقى ايه اجيب الجلاش من الجناب وافرد واحط سمنه. افردي برضو الورقه وحطي سمنه بالتدريج كده زي ما انت حطيتيها، يعني زي ما انت رصيتيها ورقه ورقه، وبيطلع معاكي بمنتهى السهوله. ايه رايكم بقى في الجمال؟ ولا اخد اي حاجه مننا، في ثواني بتعملي احلى صينيه جلاش، وطعمها بيبقى مختلف خالص عن طبعا الرقاق والحاجات بقى تانية اللي احنا بنعملها والسمبوسه والحاجات دي. طبعا يعني الاكل كله ايه اختراعات. زي ما انتم شايفين كده الجلاش بيبقى طعمه مميز جدا، طعمه جميل ومميز جدا، ان شاء الله يعجبك. طبقي بقى الورقه كده زي ما انت شايفه، طبقيها بقى بمنتهى السهوله. هنجيب بقى كل الجناب ونبدا ان احنا نلم كل الجناب بالتدريج لغايه اما نلف كده خلاص احنا لفيناها كلها على بعضها. هنبدا برضو ان احنا نشربها كده بالزبده.
اخر ورقه معانا حاولي بقى ان انت تظبطيها كده، طبقيها من الجناب وتظبطيها بحيث ان هي كل بقى الكلام ده كله هيتظبط مع بعض. واهم حاجه الخطوه الاولانيه ان انت بتطلعي نصها بره، وبعد كده بتحطي الحشوه وترجعي تاني نص، يعني اكنك عملتيها نصين، تطلع معاكي ممتازه جدا. يلا بينا بقى نبدا ان احنا نقطع الصينيه بتاعتنا. نقول بسم الله ونبدا نقطع الصينيه بتاعتنا. طبعا هي ما ينفعش تدخل الفرن من غير ما تتقطع، زي ما احنا متفقين جلاش حادق جلاش حلو لازم يتقطع. الرقاق والحاجات دي كلها لازم بتقطعيها قبل ما بتدخليها الفرن. تمام يا امارات، بالطريقه اللي انت شايفينها. طبعا تقطعي زي ما انت عايزه، الحجم اللي انت عايزاه. طبعا احنا قلنا الفرن بيكون سخن برضو، علشان الحاجات ديت ما بتستحملش ان هي يعني ايه تاخد نار كتير. هي عايزه نار حاميه بحيث ان هي تخش كده تتحمر وتاخد اللون الجميل وخلاص على كده. طيب احنا بقى كمان مش هنسيبها ندخلها الفرن كده وخلاص، لا، احنا لازم بقى نعمل لها كمان وش كده يكون حلو. هنعمل ايه؟ هنجيب بيضه كده عندنا، ونبدا ان احنا نحط عليها رشه فلفل اسمر على البيضه بتاعتنا، عشان كمان ايه طعمها وريحتها وكده ما يكونش فيه اي حاجه. فنبدا ان احنا نحط رشه فلفل اسمر، نضرب البيضه كويس، وكمان هنحط ايه يعني معلقتين لبن. حطي معلقتين لبن كده، وقلبي بقى الكلام الجميل ده كله كده مع بعضه. يبقى احنا عملنا لها تشريبه كمان من البيض واللبن. بس كده هبدا بقى احط الخلطه الجميله ديت على وش الجلاش. طبعا عندي الفرن سخن زي ما احنا متفقين الفرن، علشان بقى يا حبايبي ياخد معانا اللون المطلوب. خلاص كده انا حطيت اللبن والبيض. طيب هتقولي مثلا ان اللبن حوالي نص كوبايه من اللبن على بيضه على نص كيلو جلاش. نص كوبايه من اللبن كوبايه، نص كوبايه صغيره. ابدأي بقى ان انت طبعا قطعيه بعد ما يخرج زي ما انتوا شايفين كده طري ومحمر، يعني مش قادره اقولك على جماله. بسم الله ما شاء الله ولا قوه الا بالله. ريحته بس كفايه ريحته كانت. ابدأي بقى ان انت حاولي ان انت تخرجيه كده من الصينيه عشان بقى تحطيه في طبق التقديم. عايزه اوريكم بقى كمان القوام بتاعه عامل ازاي، مش قادره اقول لكم على جماله. بصوا كمان لونه من فوق ومن تحت، اللون تحفه جدا. كمان هو طري، يعني انت تحسين ان هو طري ومقرمش. ونبدا بقى نقدمه لحبايبك بالف هنا وصحه يا رب للي يجرب. ايه رايكم بقى؟ يا رب الوصفات تعجبكم يا بنات، يا رب اكون انا بقدم لكم حاجه جديده ومفيده. وما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب للقناه عشان تكبر بيكم يا احلى واغلى اخوات في الدنيا. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. استنوني في فيديو جديد.